جيب لي مي واعطيني تليفون. عم تجي من المريخ؟ هيك شفتي هيدا؟ طالع. ايه تذكرت، في موضوع مهم رح لكم اياه. شايفيتها؟ في موضوع رح مهم كتير رح لكم اياه. الحبيبة قلبي هي نور عيون اللي عم بتقول انه انا عم قلدها. ليكو كيف هي عم تقلدني بالحمام. انا من 3 4 ايام نزلت هالصورة، هلا هي اللي نزلت هالصورة. شو حبيبتي افلستي؟ ما معي اكل، ما معي مصاري، وعم جيب افكار هيك. كيف انت ما بقى عندك قصص تعمليهم؟ صرتي انت اللي عم تقلديني؟ ما اساس انا عم قلدك، مين عم يقلد مين؟ قرروا انتو، قرروا انتو. بعدين حبيبتي، ايه صح كلهم بيشبهوني فيكي، بس انا مش بس بشبهك، انا اجمل منك. بطل عندك شي تعملي يا baby؟ افلستي. يعني انا لو عندها مصاري مثلك بعمل قصص شي بالشل. شفتوا للصورة؟ شفتوا للصورة؟ مين عم بيقلد مين؟ مين عم يقلد مين؟ مين عم يقلد مين؟ انا هالصورة كلكم بتعرفوا من امتى نزلتها بالحمام. هلا هي صارت عم تقلدني.